وجالية أمريكية، جالية أمريكية. الأمريكا 100 زبر، 100 زبر له ايش؟ له مش عارف يقول مليون دولار، مليون دولار، وحط يعني ابو علي جديد، ابو جديد، ابو علي جديد. إيه قدم الجميع وقدم سنة من الجميع في امريكا من الجميع. بقول لها عدي، انا وصلت لها 15، بقول لها هذول قد ايه هذول؟ قلت لها قد ايه هذول؟ قالت لي هذول مش 15، هذول عن اثنين، اثنين. احسبي واحميهم من اول، احسبي كرت قديش؟ من اول. من اول. يعني كانوا عدد من الاول وصلوا 50، قالت لا هذول شو اسمه 20. يعني شو فيه عندي من الاول ثبتني هيك عشان يزور بدون الناس تشبع. بال وش تصبي وعيدي من اول؟ مين كانت تقول هيك؟ انا اقول هيك، اقول لها شو تصبي وعيدي من الاول. تفقعها اول شهور، الثاني، الثالث، توصل 50، تقول لها كم وصلنا؟ تقول لك اثنين. بقول لها نختلف نختلف، برجع نصير مشاكل بيناتنا. عديهم، عديهم منيح كويسة، مرة وش تصبيهم؟ ايش؟ وش تبيهم وعدي من جديد يعني. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك شيخ. من مين هاي؟ من مين هاي القصة؟ من حقيقة ولا من عقلك؟ من من حدا معين؟ من عقلي، من عقلي، من عقلك. بإيحاء من حدا ولا من؟ بإيحاء من العبيط. من العبيط. لأنه مش هيك عبط هاي. بهنيك bro. Shaolin monk. Shaolin monk. عملوك. Shaolin monk. عملوك Shaolin monk ولا لا؟ عملوك والله أخوي، عملوك. وشو كمان عملوك؟ قديس؟ شيخ. نعم. وشو كمان عملوك؟ أنا واحد أمريكي كمان عملوه شيخ. وعملوك ايش كمان؟ إيه، حاخام. فاصولة. حكام، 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 حكام. أصلي. أصلي. وشيخ أصلي؟ شيخ أصلي، شيخ أصلي، كل شيء أصلي، أصلي. البابا؟ بابا أصلي، بابا أصلي. بابا أصلي كمان؟ بابا بنتك من طيزو. بابا بنتك من طيزو. صدق. إيش صدق بابا؟ بابا عملوك يعني بابا مش فالصو. فالصو، بابا فالصو. فالصو، بنتك من طيزو. وصلت. و Shaolin monk. Original. ولا ايش؟ شوي شوي طابور، طابور الصباح. وجت الخلية ثقيلة، جت الخلية ايش؟ ثقيلة. يعني بخرة قدامهم، يا بخرة قدام الكتيبة اللي صفى قدامهم، يا بخرة قدامهم، يا بخرة حمام هي هوب، هي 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 هوب. تبغوا يدوروا كل في الأرض، هو قاعد يخرع. عم يخلص الخلية يعني يقولوا هوبا. مين هذا؟ مين هذا؟ القائد الكبير. وانت اللي كنت يا بتخرع قدامهم يا يا بخرع قدامهم، يا بتروح الحمام. يا بروح الحمام. شو عمل فيك هو؟ يعني هو القائد، هي هوب. هنا هوب هوب، هنا هوب هوب، خلصنا لسه، خلصنا. هنا هوبا هوبا. لما خلصت انت قال هنا هنا هوبا هوبا. Shit. راجل. بهنيك على جوابك. صحة.